من ربع ترى الله مو تري. لا لا بخليها يا رجال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام. في لحظات قليلة فقد تحولت الشوارع في الرياض والباحة إلى مسارح لكارثة حقيقية. سيارات تجرف، طرق تتقطع، وجسور لم تصمد أمام قوة السيول. المشاهد ليست من فيلم بل واقع يوثق بالصوت والصورة في عدة مناطق في السعودية. ومع استمرار الإنذار الأحمر تبدأ معركة حقيقية بين قوة الطبيعة وجهود الدفاع المدني لإنقاذ ما يمكن إنقاذه. بداية لم يكن أحد يتوقع أن تتحول السماء في لحظات إلى مشهد مرعب. غيوم سوداء تتكاثف، رياح تعصف، وأمطار تنهمر بقوة غير مسبوقة. في السعودية وبالأخص مناطق الرياض والباحة تحولت الشوارع إلى أنهار جارفة، وأصبحت السيارات تجرف أمام أعين أصحابها. مشاهد صادمة وأخرى تظهر قوة الطبيعة حين تغضب. وفقا للتحذيرات الرسمية فقد شهدت عدة مناطق في المملكة العربية السعودية أمطارا غزيرة إلى متوسطة، مصحوبة بعواصف رعدية ورياح نشطة، مما أدى إلى جريان السيول وانخفاض مستوى الرؤية الأفقية. ولم تكن الرياض بمنأى عن هذه الموجة، حيث توقعت التقارير هطول أمطار قد تتسبب في سيول مفاجئا مع تساقط البرد ونشاط الرياح المثيرة للغبار. أما في الباحة فكان المشهد أشد قسوة. سحب راعدة وأمطار غزيرة وتشكل سيول قد تجرف كل ما يقف في طريقها. صور متداولة تظهر سيارات غرقت في المياه، وأخرى جرفت كأنها ألعاب خفيفة أمام قوة السيول. ولم يتوقف الأمر عند هذا الحد، بل تسببت السيول في قطع بعض الطرق والجسور، مما عزل بعض المناطق وأثار حالة من القلق بين السكان. هنا يبدأ دور الأبطال. قوات الدفاع المدني السعودي كانت في قلب الحدث، تتلقى البلاغات وتندفع إلى مواقع الخطر لإنقاذ المحاصرين ومساعدة المتضررين. وقد دعت السلطات الجميع إلى تجنب الأودية ومناطق تجمع المياه والالتزام بالتعليمات الرسمية لتفادي المخاطر. كما أكدت أن فرق الطوارئ على أهبة الاستعداد للتعامل مع أي حالة طارئة ناتجة عن الأمطار والسيول. ومع تصاعد الحالة الجوية تم رفع مستوى التحذيرات إلى الإنذار الأحمر في بعض المناطق، وهو أعلى مستوى للتنبيه، مما ينبغي أن الخطر حقيقي وقد يكون قريبا جدا. الليالي لم تعد هادئة. صوت الرعد يشق السماء، والبرق يضيء المشاهد مخيفة، والمياه تزحف في كل اتجاه. بعض المواطنين وثقوا لحظات مرعبة، أسر تحاول الهروب، وسائقون عالقون، ومراكب تحاصرها السيول من كل جانب. ورغم ذلك هناك جانب آخر من القصة، جانب الرحمة. فهذه الأمطار على شدتها هي من فضل الله تحيي الأرض بعد موتها، وتملأ السدود، وتعيد الحياة للطبيعة.
لكن الخطر يبقى حاضرا، خاصة مع استمرار التقلبات الجوية واحتمال تجدد السيول في أي لحظة. الرسالة الأهم اليوم هي الحذر ثم الحذر. لا تقترب من الأودية، لا تخاطر بحياتك، اتبع تعليمات السلطات، فالوضع ليس عادي. وفي ختام هذه التقرير أذكر بأن الطبيعة قوية وأن الحذر ينقذ الأرواح، ونتمنى السلام للجميع. ما شاء الله تبارك الله، اللهم لك الحمد والشكر. اللهم صيبا، اللهم صيبا. الرياض ليلة الاثنين. تهور